السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة راكب في اوكتافيا اي 4. كان راكب هنا كاسة بايونير مع الدرج. هنحوش الكاسة البايونير والدرج، وهنركب كاسة شاشة دبل بيز 7 بوصة مكان الكاسة والدرج. دبل بيز زي ما انتم شايفين اهو، شاشة 7 بوصة. الشاشة دي في منتهى الجمال، شاشة نقية وهتشتغل معاك مظبوط تمام. 40-60 شاشة دبل بيز 40-60. ادي شكلها قبل ما تركب اهي. وادي الكاسيت من الخلف، فيديو اوت وفيديو ان واوت صوت واوت صب تمام. وفيش على فيش اهو. وان شاء الله هركب المالتي الدبل بيز. طبعا اجمل حاجة في المالتي الدبل بيز الزراير بتاعته صغيرة ومدورة، بيتحطوا في الطارة، يتلزقوا في الطارة، يبقى انت معاك طارة مالتي مع الكاسيت. وعلى فكرة المالتي دوت مش اشارة، بلوتوز. في علاقة بين الزراير وبين الجهاز بيركب ورا الكاسيت، ده بلوتوز، علاقة بلوتوز. هنا طبعا انت ممكن تبقى تلف الطارة، لو اشارة مش هتجيب، لكن ده عشان بلوتوز هيجيب طبعا، حتى لو انت مطلع الزر دي برا العربية. نشوف كده محتويات الباقي اللي في العلبة. بيجي معاه لزق دبل فيس. ده منظر الزرار اهو، منتهى الجمال، وصغير ودمه خفيف، يعني مش زرار كبيرة تضايقك، لا دي زرار صغيرة تمام. وادي الكتالوج بتاع المالتي، طبعا بيجي بضمان سنة. وديت اللزقة اللي هتركب في الزراير، وبيجي معاه مناديل عشان تمسح الحاجة قبل ما تركب عليها الدبل. كده احنا وصلنا فيش الصوت والكهرباء. احنا كده بنطلع سلوك الملط عشان نوصلها على الجهاز اللي في ايده اهو، عشان تبقى الطارة مالتي بدون اي لعب. كده احنا وصلنا المالتي، والفردة الحمرا دي بتاخد مع فردة الكونتاك، توصل سلوك المالتي 3، والفردة الحمرا الزيادة بتوصلها مع الكونتاك بتاع العربية. احنا كده وصلنا المالتي اهو. هنركب الفيشة في الكاسيت علشان نجرب المالتي. احنا كده بنوصل اخر حاجة في الارضي اهو. طبعا بعد ما نخلص نروح مجربين على طول، عشان لو في اي سلوك عايزة تتبدل نبدلها اهو. الفيشة الصغيرة دي من تحت في الدبل بيز دي اللي فيها سلوك المالتي، ركبناها، وفيها الباركينج، وفيها الكاميرا. طبعا احنا عملنا علامة السكودا تمام. عملنا علامة السكودا اهي، سكودا اوكتافيا اي 4 كاسة شاشة 7 بوصة دبل بيز. واديكوا شايفين الاوبشن يعتبر زي الادريان بالظبط اهو.
بلوتوث شغال كده. هنبتدي نسيف المالتي مع شاشة العربية زي ما انتم شايفين اهو. تدوس هنا وتدوس هنا والمالتي في ايد اهو. بصراحة حاجة خرافة يعني، لان المالتي بصوا صغير ازاي ومدور كأنها عملة، وفي كل الاوبشن تعليق وتوطية وتقديم وترجيع زي ما انتم شايفين كده. احنا بنسيبنا اهو، ولازم لو ما جاش معاك تعيد تاني برضه عشان يظبط معاك المالتي في كل الزراير. قفل وفتح السماعة، تقديم وترجيع اهو. وفي زرار المود لو يغير من فلاشة لكارت لراديو زي ما انتم شايفين. نبتدي بقى نعلي، شايفين بيعلى ازاي اهو، والريموت في ايد اهو من غير ما المس اي حاجة، بتعلي وتوطي. طبعا الريموت زي ما قلنا الوايرلس دوت بلوتوث، مالتي بلوتوث اهو. وزر المود وتقفل وتفتح الجهاز. بصراحة الكاسيت مع المالتي بيعملوا شغل جامد بصراحة اهو. وده اهو، بص هيركب هنا كده، المالتي هيركب هنا، واحد يمين واحد شمال. بعد التركيب اهو زي ما انتم شايفين بنقلب، تقديم وترجيع وتعليق وتوطية. وده كرتون شغال اهو. طبعا احنا حملنا الفلاشة علشان خاطر صاحب العربية يسمع بعد ما يمشي من عندي. وشايفين شكلهم منظرهم ايه في الطرة. هم شياكة اساسا لانهم صغيرين، ده اللي عاجبني فيهم بصراحة، لانهم صغيرين الرومتين. وديكو شفتوا الشاشة بعد ما ركبت 7 بوصة بعد ما حشنا الدرج، كأن الكاسيت بتاعها بالظبط، مفيش اي فراغات. تمام، لان انا بعمل تعديل في الفريم يملى الفراغات الفاضية اهو. تخش تعمل بحث اهو، ينزل لك كل الاسامي في الصادر والوارد اهو. زي ما انتم شايفين كده ركبنا الشاشة كده، احنا بنظبط وتركيب مالتي للسيارة. شاشة عملية سعرها حوالي 1500 جنيه اهو. ده الشكل النهائي. ولو عجبك الفيديو دوس لايك وسبسكرايب وفعل الجرس. كان معكم حمادة دي جي.